بدوس على سامي لفوق، بدوس على سامي لفوق عشان تغير الدرجه. دوس سامي لفوق، ادوس كده فتح لك الظبطه اللي انت عايز تظبطها، بتظبط الدرجه اللي انت عايزها من نفس السهم يعني ارفعه وكده كده كده بتدوس بقى علي شويه، هاتها 95 زي ما انت بتشتغل. ماشي، ادم دايس كده خمسه لحد ما يجيب اللي انت بتشتغل عليه. مثلا 95، تمام 95 اهو. دوس مود بقى، مود كده سيف. طيب ايه كده؟ ايه بقى كده؟ شغال على 95، على 95 عاوز ارجعه 65 برضه نفس الكلام. لسه اغير؟ تمام، دوسه واحده من شد على طول. دوس دوسه واحده، ادوس هنا، دوس انزل. دوسه واحده عادي هنا، ادوس هنا. ماشي، بص يا باشا، هتدوس فوق تاتش اهي، تمام عادي. هتدوس تحت عادي، تمام. يعني بص اهي، بص اهي، حتى لو سبتها المود اهي، تمام، سبتت على الدرجه، تمام. هنزل سهم لتحت برضه هيفتح، تمام. هتنزل على الدرجه اللي انت عايزها، تمام، مثلا 70 65، تمام 65. ايوه هو ما فهمش. وهنروح نثبت على المود كده، كده هو كده ثابت على الدرجه بتاعتك، والتولرنس فوق درجتين وتحت درجه. عايز تخليها 95 ترفع لحد 95 وبتثبت برضو بالمود، تمام. والتولرنس درجتين فوق درجتين فوق درجتين. حبيبي حاجه ثانيه كده؟ تسلم يا عم.